شكرا لكل أصدقائنا في الإمارات. بنحب ندعيكم على عرض فوزي موزي وتوتي مع البندلينة والبطيخة اللي راح يصير بتاريخ 8/2 في أبو ظبي و9/2 في الشارقة. عشان تحصلوا على التذاكر أمامكم كل التفاصيل للحصول على التذاكر، وإحنا بانتظاركم. إلى اللقاء مرة واحدة وخلص. للماما كمان. شكرا يا أولاد، عفوا يا بنات. توتي فوزي موزي أعطيني جهاز التحكم، لأنه أنا وياك اتفقنا أنا بحضر ساعة وأنت بتحضري ساعة. بس بعدها مش خالصة الساعة فوزي موزي عم بحضر. بس إحنا اتفقنا إنه أنا بحضر بالأول ساعة بعدين أنت ساعة وإسا ساعتي أنا. أعطيني جهاز تحكم. فوزي موزي نعم. الحلقة بعدها مش خالصة، استنى شوي. توتي اه مش لا أنت أختي؟ صح مش لا أنا بحبك؟ صح مش لا أنت أختي كمان مرة؟ صح. أعطيني جهاز تحكم. خد شكرا اقعد شكرا اقعد. شكرا. بعدين الخرافة اقعد. طيب عم يقعد. طيب شوفي مش أنا هالكرسي، الكرسي. هالكرسي مش أنا. الكرسي. طيب الكرسي خلص اقعد. بس مش أنا طيب اقعد. هالكرسي. طب بعدين الخرافة اقعد احضر. بدي أحضر المسلسل المشهور طب اقعد. عدنا أولينا. اقعد. يلا. طيب اقعد. طيب حاجة خرافة اقعد. طيب يلا. شو هالكرسي هاي؟ توتي شو؟ من وين جاي البسة؟ مش عارفة. شو من وين جاي البسة؟ بعرفش. بدي أحضر المسلسل. طب اقعد. إيه. اقعد. طيب اقعد. طيب اقعد. خلاص خرافة اقعد. يلا استنى عم بعير المحطة. طب اقعد يلا اقعد. شو هالكرسي هاي؟ من وين جاي الكلب؟ بتعرفي شو؟ هاي كرسي شكلها مغلبيتني. خلص دش اياها. هذه حيانة جاي. ودي خلص بديش هاي كرسي، بدي اقعد احضر هيك وانا راكع. ها يلا اقعد. ودي شو من وين جاي هذا الصوت؟ مش عارفة. كده فيش صوت. بس هيك بتخيل انا يعني. شوفي. ودي انا معقول سمعت صوت اسد؟ لا في صوت اسد. في صوت اسد؟ لا. بتخيل يعني انا؟ تخيل. الاسد عليك. شو اسد؟ التلفزيون. راح نعمل حفلة. بتحبوا ضلكم تشوفونا تنسوش تكبسوا على سبسكرايب. مرة واحدة وخلاص.